بعد ماكو. هذا بي اول، بي ثاني، بي قياسات ثلاثة يخبلن. ملم الاول امان ما يجرح نهائيا، بي واخي امان اكو اغلى من هاللوز رب العلم، واي قدام العين وعليه تشتغل المرة ويا مغمضه، عمية، عوبه، عجوزه، مطفيه، ضربه، شجس تشتغل. تريد مكشاره يشتغل مكشاره اقتصاديه، بس يكشر شعره، حلوة لو ما حلوة المكشاره. تريد سرعة يشتغل سرعه، تريد رقايق يطلع رقايق، فلك معبى تنك، يعني يشتغل مكشاره ويشتغل رقايق. نظام الورق، سامع بالورق؟ هذا الورق ملم راسه شعب ملم. هذا الاول ناعم. سن الثاني بعد، سن الثاني هاي فيها كبير بعد احلى، يعني بقياسات كل ما تنزل شريحة يطلع بعد اثخن. هسه هذا 8 ملم، 8 و2 10، هذا 10، حلوة لو ما حلوه؟ تريد بعد اثخن، سن الثالث هذا رقي بطيخي قشرة امانه، او شنو قشرة 200، هذا 16 ملم، حلوة لو ما حلوة؟ 16 مو يختلف عن ال 12، مو يختلف عن الاثنين. هذا الاثنين، هذا شيبس البوتيتا ليز، هذا شيبس الكراد احلى من ليز. تجي البوتيتا درجه كبيرة يطلع فد شيء يخبل، واي قدام العين. وين البوتيتا؟ نقريه طلع البوتيتا، ولك مو هاي وحده كبيرة كانت هنا. نقريه وين البوتيتا؟ بالالبوم عوف البوتيتا. صلاة طيار. وصلنا للجاجي. ابو سمرة تضرب جاجي؟ صار سنة مبطل. ليش؟ الله يهداك. لا لا لا، بس ويا العشاء، مو ويا غير شيء، ليه يروح بالك بعيد. إيه، العشاء، إيه. انا اقصد ويا العشاء مو ويا العرق، okay؟ هذا قشر، لان اذا ما تقشر يقوم يطفح القشر، شلون البرياني ويا العرق؟ تناسب عكسي. زلاطيات، هذا استلم، هذا مبين من عنده، هذا استلم، زلاطيات، رنده، جزر بعد، جزر، بعد بس يقشر شعره، حلوة لو ما حلوة السرعة؟ ثواني، جزاكم الف عافية. الله يعافيك، الله. زلاطيات، رنده، عرايس السمك، فواكه وعلى الفواكه، امانه الجرح ما يجرح. شمس البوتيتا ليش؟ هذا المكاين مالت الايطالية بملايين طلع بعض كذا. مكشاره مال البوتيتا سريعة كذا، الرقايق الملم وعلى الملم مال ليزي يخبل، مال واحد يشبه الثاني، بس مجرد يفقد سواله تبقى المواد النشويه. حلوة لو ما حلوة الفكرة ماله؟ امانه يخبل. زلاطيات، رنده، حراش بالسمك، كرشه، ملم، والهوسه كلها بلف. okay الله يساعدك. هو الحلال صعب، الحمد لله على كل.